في هذا لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا كما كتشوفوا معايا البارتي 5 غنشوفوا لي كريتير دو ديفيزيبيليتي. من بعد غندوزو ليكزامبل. من بعد ان شاء الله غادي ندير واحد لابليكاسيون وغندوزو لي نومبر بروميي. غندوزو نشوفوا اشنو هو في هاد لي نومبر بروميي، غنشوفوا شنو هي لا ديفينيسيون تاع ان نومبر بروميي وغنديرو كيلكو اكزامبل لي رومارك وغنديرو ابليكاسيون وغادي نشوفو كذلك واحد التكنيك باش نعرفوا واش واحد لونتي اللي هو كبير شويه نعرفوا واش بير ولا اودي واش بروميي ولا لا. غنديزو لهادشي نديرو ليه اكزامبل ومن بعد غنديزو واحد لابليكاسيون. اذا نرجعوا لي كريتير دو ديفيزيبيليتي. اذا تبعوا معايا اذا في هاد لي كريتير هادو غناخدو سوا ان ان entier naturel appartenant à n. اذا في لو بروميي بوينت ماش قالوا لنا بان هاد الان هذا غادي يكون جوج ديفيز هذاك الان فوقاش الا كان غنشوفوا هاد الان هذا وغنشوفوا لو شيفر دونيتي تاعو. الا كان لو شيفر دونيتي تاعو فيها صفر ولا جوج ولا ربعة ولا ستة ولا 8 اش غنقولوا بان هاد جوج راه ديفيز ان. نعاود سواء ان نونتي ناتوريل غيكون جوج ديفيز ان ولا غيكون ان ديفيزيبل بار دو فوقاش غنمشيو نشوفوا هاد الان هذا غادي نشوفوا لو شيفر دونيتي تاعو غنشوفوا رقم الوحدات. نعطيكم اكزامبل باش تفهموا. المثال دابا 128 رقم الوحدات تاعو هو هذا. كنبداو من هنا من هذا الاتجاه هذا كنبداو كنشوفوا هذا هو رقم الوحدات هذا هو لو شيفر دونيتي وغنشوفوا الا كان هو صفر ولا جوج ولا 4 ولا 6 ولا 8. بمعنى اخر الا كان هذا لو شيفر دونيتي بير اش غنقولوا بان هذا كامل راه ديفيزيبل بار دو ولا دو ديفيز هذا الان هذا. دابا غندوزو للدوزيام بوين. اذا غيكون داك العدد اذا ان هذاك الان غيكون ديفيزيبل بار 3 فوقاش غنمشيو ناخذ رقم الوحده هذوك غناخذ كامل ديك لي شيفر تاعو. نعطيكم مثال ناخذ ان هو 128 اش غادي نمشيو نديرو واحد غنديروا لا صوم تاع لي شيفر اللي كاينين في هذا العدد. اشنو هما لي شيفر اللي كاين في العدد؟ كاين واحد كاين جوج وكاين 8. اذا غنديروا واحد نديروا لهم لا صوم 1 زائد 2 زائد 8 وغنحسبوا هي شحال. 1 زائد 2 هي 3 و3 زائد 8 هي 11. صافي غنشوفوا هاد الشيء هذا الا كان هذا ملتيبل تاع 3 راه ان غيكون ديفيزيبل بار 3 والا كان هذا ني با ان ملتيبل تاع 3 اذا هذا الان هذا ما غاديش يكون ديفيزيبل بار 3. مفهوم ولا باقي؟ نعاود واحد الان ان نونتي ناتوريل فوقاش غيكون ديفيزيبل بار 3 ولا فوقاش غيكون ملتيبل تاع 3 ولا فوقاش غتكون 3 كديفيزي داك العدد. فوقاش غنمشيو نشوفوا نديروا لا صوم تاع لي شيفر مناش كيتكون داك العدد. بحال هذا المثال اللي عطيتكم هي 1 زائد 2 زائد 8 غيعطينا هاد لا صوم غيعطينا واحد لونتي. الا كان داك لونتي ديفيزيبل بار 3 راه العدد كامل ديفيزيبل بار 3. كان هاد العدد ني با ديفيزيبل بار 3 دونك هاد العدد كامل راه ني با ديفيزيبل بار 3. نتمنى تكونوا فهمتوا. بالنسبه لان اذا ان غادي يكون ديفيزيبل بار 4. يا غنقولوا ديفيزيبل بار 4 ولا ممكن نقولوا ملتيبل تاع 4. فوقاش ناخذ نفس ليكزامبل هو 128. اش غنديروا هنا؟ غنمشيو ناخذوا دوك جوج الارقام الاخرين هادو. اذا غناخذوا غير 28 كنمشيو ناخذوا العدد هاد الارقام الاخرين هادو كيكونوا لنا واحد العدد اللي هو 28. في هذه الحاله 28 الا كان داك العدد ملتيبل تاع 4
راه العدد كامل راه ملتيبل تاع 4. بمعنى اخر هذاك العدد راه ديفيزيبل بار 4. وإلا كان هذا العدد هذا ماشي ديفيزيبل بار 4 دونك راه العدد كامل ماشي ديفيزيبل بار 4. اذا داك الان غادي يكون ديفيزيبل بار 5. فوقاش شنو قالوا لنا تمايا؟ قالوا لنا راه غيكون داك العدد ديفيزيبل بار 5 لوغسكو سون شيفر دونيتي هو 0 ولا 5. ناخذ نفس ليكزومبل 128. غتمشي تشوف لو شيفر دونيتي. اشنو هو لو شيفر دونيتي في هذه الحاله؟ هو 8. الا كان هاد 8 الا كان هذاك لو شيفر دونيتي هو 0 ولا 5، الا كان هو 0 ولا 5 راه العدد كامل ديفيزيبل بار 5. ما كانش هو 0 ولا 5 راه العدد ني با ديفيزيبل بار 5. هذاك العدد غيكون ان ديفيزيبل بار 9. فوقاش نلقى لا ميثود بحال ديفيزيبل بار 3. ناخذ ليكزومبل هو 128. اش كنديرو؟ كنمشيو نديرو لا سوم تاع سي شيفر اللي هي 1 في هذه الحاله غتعطينا 11. الا كان هذا العدد هذا لا سوم هذا الا كان ديفيزيبل بار 9 بمعنى اخر الا كان ملتيبل تاع 9 راه العدد كامل ديفيزيبل بار 9. ولا بطريقه اخرى نقولوا ملتيبل تاع 9. كان هذا العدد ني با ان ملتيبل تاع 9 راه العدد كامل ماشي ديفيزيبل بار 9 بمعنى اخر ماشي ملتيبل تاع 9. ندوزو ليكزومبل. اش قالوا لنا؟ اذا واخا نهضروا سوا ليكزومبل الاولاني ناخذ واحد الان كيساوي 74260. اذا قالوا لنا ان ديفيزيبل بار 2 و 5. علاش؟ اذا قلنا ان اي ديفيزيبل بار 2. بوركوا؟ لان لو شيفر دونيتي تاع ان هو 0 و 0 راه ايت ان نومبر بير كار لو شيفر دونيتي دو ان هو شحال؟ هو 0. et on a n est divisible par 5 car le chiffre d'unité de n est 0. Aïe. Car le chiffre d'unité de n est 0. بالنسبة لو دوزيام اكزومبل قلنا 5348 اي ديفيزيبل بار 4 كار اشنا هو سي دو ديرني شيفر كار هو هذا كار 48 اي ديفيزيبل بار 4 اي ديفيزيبل بار 4. بالنسبة لو تروازيام اكزومبل 34290. إذا قلنا 34290 إي ديفيزيبل بار 3 إي 9 كار. إذا اش غنديرو هنا باش نشوفو واش ديفيزيبل بار 3 و 9 اش كنديرو؟ كنمشيو نديرو لا سوم تاع هاد لي شيفر هادو كار 3 بلس
4 بلس 2 بلس 0 بلس 9 هي 18. إذا 4 زائد 3 هي 7. 7 زائد 2 9. 9 زائد 9 هي 18. كار هذا 18 إي ديفيزيبل بار 3 إي 9. دابا ان شاء الله غادي نديرو ابليكاسيون. نبداو بالسؤال الاولاني. السؤال الاولاني هو ديتيرميني لو شيفر ا pour que le nombre soit divisible par 3. إذا نبداو. Déterminons le chiffre A, sachant que, ou là, pour que, pour que 5000 المهم داك العدد معرفتش نقراه في ا سوا ديفيزيبل بار 3. اذا نبداو نمشيو نديرو الحالات الممكنه. ملي كنقول هنا شيفر باش نتابعو، ملي كنقول هنا شيفر دونك راه ابارتير لهاد لونسوبل هادو القيم اللي ممكن ياخذ ا هي 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ملي كنقولوا شيفر هادو هما اللي شيفر هادو. ملي كنقولوا هنا شيفر راه كنقصدوا به هاد العشرة تاع الاعداد هادو. حنا راه كاينين 10 تاع لي شيفر. اذا نبداو. سي ا ايكال 0 اون إذا 5 زائد أ زائد 7 زائد 4 تساوي. إذا هي 5 غنعوضو أ بصفر. 0 زائد 7 زائد 4 ونحسبو. يلا 4 زائد 7 شحال؟ هي 11. 11 زائد 5 هي 16. و 16 ديفيزيبل بار 3 نو. إذا كوم بما أن كوم 16 n'est pas divisible par 3, alors A différent de 0. نعطيو الحل الاخرى هي تكون A كتساوي 1. ما عرفتش فهمتوا الطريقه ولا لا. غنمشيو ندوزو على هاد القيم كاملين ونحسبوا هاد لاصوم تاع لي شيفر. لقينا ملتيبل تاع 3 راه A ممكن ياخذ داك القيمه. لقينا داك لاصوم ني با ديفيزيبل بار 3 دونك داك الا راه ما عمرو ما يكون كيساوي ديك القيمه داك ولا دوك لي شيفر. اذا قلنا عاوتاني 5 بلس ا بلس 7 بلس 4 تساوي نعوضو ا بواحد هي 5 زائد 1 زائد 7 زائد 4 ونحسبو. شحال عطاتنا في نظركم؟ عطاتنا 17 لان انا درنا صفر هنا و 17 ديفيزيبل بار 3. إذا puisque 17 n'est pas divisible par 3 alors إذا A ما عمرو ما يساوي 1. si A est égal à 2 on a 5 زائد أ زائد 7 اشنو كندير انا؟ كنمشي ندير لاصوم تاع لي شيفر. اذا غنعطيو الأ شحال؟ عطيوها 2. اذا هي 5 زائد 2 زائد 7 زائد 4 عطاتنا 18. غير نتاكدوا 5 زائد 2 شحال؟ 7 زائد 7 14 و 14 زائد هي 18.
18. إذا كوم 18 إي ديفيزيبل بار 3. إذا هذا الأ هذا alors A peut avoir la valeur شحال 2. إذا A ممكن تكون كتساوي 2 ها وحدة. واش غنحبسو؟ إلا ما غاديش نحبسو يقدر تكون شي قيمة أخرى. دونك نكملو الحساب. سي اي تيغالا 3. لا صوم شحال يعطينا؟ إذا أونا. إذا نحاول نزرب شي شوية. في هذه الحالة إلا عطينا الأ 3 غادي نلقاو 19. واش 19 ديفيزيبل بار 3؟ لا. إذا غتكتبو عاوتاني كوم 19 ني با ديفيزيبل، تكتبو بحال هكا ني با ديفيزيبل بار 3. ألور في الآخر غادي تلقاو ألور أ. إذا نمشي كامل بحال هنا. ألور أ ما عمرو ما يساوي 3. سي أ واش ممكن يكون، نشوف واش ممكن يكون ياخذ القيمة 4. قلنا 5 زائد أ زائد 7 زائد 4 تساوي، ملي غتحسبوا هادشي ملي غتعطيو الأربعة شحال غادي تلقاو؟ غادي تلقاو 20. واش 20 ديفيزيبل بار 3؟ لا. إذا بنفس الطريقة غتقولوا بويسكو 20 ني با ديفيزيبل بار 3 ألور أ ما عمرو ما يساوي 4. سي أ كتساوي هادشي راه فيه كثرة الخدمة، ماشي كثرة الخدمة، فيها كثرة الكتابة وصافي. إلا كان أ كيساوي 5 قلنا 5 زائد أ زائد 7 زائد 4 تساوي، ملي غتحسبوا هادشي غادي تلقاو 21. إذا إلا رديت في البال 21 راه ديفيزيبل بار 3. إذا نكتبو كوم 21 إي ديفيزيبل بار 3. علاش؟ لأن 21 هي 7 في 3. Alors le chiffre A peut avoir من آخر أي ممكن يكون كيساوي يقدر ياخذ القيمة شحال؟ 5. سي أ كتساوي 6. قلنا 5 زائد أ زائد 7 زائد 4. ملي غتمشيو لهاد الصوم هذا وتعطيو الأ شحال غتلقاو؟ 22. إذا غادي تلقاو، المهم من بعد غتقولوا بويسكو 22 ني با ديفيزيبل بار 3 ألور أ ما عمرو ما يساوي 6. سي أ كتساوي 7. بنفس الطريقة غتمشيو تحسبوا هاد لاصوم 5 زائد أ زائد 7 زائد 4 شحال غادي تلقاو؟ غادي تلقاو 23. واش 23 ديفيزيبل بار 3؟ لا. دونك اش غتقولوا؟ أ ما عمرو ما يساوي 7. سي أ كتساوي 8. قلنا 5 زائد أ زائد 7 زائد 4 شحال عطاتنا؟ عطاتنا 24. و 24 راه ديفيزيبل بار 3 ما عمرو ما يساوي 7 هنا. إذا ألور الأ تقدر تكون كتساوي تقدر تاخذ لا فالور شحال؟ 8. وإلا كان أ كيساوي 9 غادي نلقاو بأن لا صوم 5 زائد أ زائد 7 زائد 4 نلقاوها كتساوي 25. و 25 راني با ماشي مولتيبل تاع 3، راني با ديفيزيبل بار 3. دونك أ غادي نلقاو أ ما عمرو ما يساوي 9. إذا شنو هما القيم اللي لقينا هنا؟ لقينا 8. وشنو اخر؟ لقينا 5. وشنو اخر؟ لقينا 2.
اذا غنكتبو هنايا، اذا نكتبو الور ولا دو. القيم اللي ممكن ياخذ هما هادو الور كينتمي لونسومبل. اذا شنو هما القيم اللي ممكن ياخذ؟ ممكن ياخذ جوج، ممكن ياخذ قلنا 5، وممكن ياخذ لا فالور 8. اذا هذا العدد هذا باش يكون ديفيزيبل بار 3 اشنو هما الاعداد؟ هي شحال؟ هي 5200. علاش 200؟ عطيت القيمه، عطيت هي جوج، 5274 اولا 5574 عطيت 5 اولا 5874. اذا هذا هذا باش يكون هذا ديفيزيبل بار 3 خص يكون كيساوي جوج ولا 5 ولا 8. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. هادشي ماشي مط، فيها اكثر الكتابه وصافي. المهم هذاك المط اللي فيه كثر الكتابه هو هذا. إذا ندوزو للسؤال ولا لا كيسيون ديالو. قالوا لنا ديتيرمينو لو شيفر اكس بور كو لو نومبر 5100 و اكس و 50 سوا ديفيزيبل بار ولا ديفيزيبل ا لا فوا بار 2 انف. هنا ديتيرمينو لو شيفر x, sachant que le nombre 8100 و x و 50 مالو divisible à la fois par 2. اذا قالوا لنا نحددوا اكس باش يكون هذا العدد هذا ديفيزيبل بار 2 انف. اذا تبعوا معايا قلنا اذا شنو هما القيم اللي ممكن ياخذ اكس؟ قلنا اكس ابارتيان القيم اللي ممكن ياخذ هي 0، قلنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 اللي كنقولوا شيفر. هادو هما القيم اللي ممكن ياخذ. يلاه تبعوا معايا فوقاش غيكون هذا العدد هذا ديفيزيبل بار. اذا قلنا قلنا 8100 و اكس و 50 ديفيزيبل. نبداو بار 2 فوقاش غيكون ديفيزيبل بار 2 سي إلا كان إكس أبارتيان. إذا فوقاش يكون ديفيزيبل بار 2؟ شنو قلنا؟ واحد لوندي غيكون ديفيزيبل بار 2 إلا كان 100 شيفر دونيتي بير. معنى آخر غنحيدو دوك لي امبير. معنى آخر إكس غيولي إكس ما عمرو ما يساوي 1 وما عمرو ما يساوي 3 وما عمرو ما يساوي 5 وما عمرو ما يساوي 7 وما عمرو ما يساوي 9. إذا شنو هما القيم اللي بقاو؟ هي 0 2 4 6 و 8. إذا هادو هما القيم اللي بقاو. دابا اشنو درنا هنا؟ الله درنا سوا ديفيزيبل بار 2 راه باقي لنا ديفيزيبل بار 9. اذا غنمشيو لهاد القيم وغنبداو نعوضو. تبعوا معايا الا عطينا الاكس 0 فوقاش كيكون شي عدد ديفيزيبل بار 9 الا كان لا سوم تاع سي شيفر اذا ملتيبل تاع 9. اذا غنمشيو نعطيو القيم كما درنا في السؤال اللي قبل. غير هو ما غادي هنا ما غاديش غناخذ القيم كناخذ غير هادو اللي بقاو هنا حيت هادو حيدناهم. حيت الا كان اكس في المثال كيساوي 3 راه ما غاديش يكون ديفيزيبل بار 2. اذا قلنا غنمشيو نحسبوا داك لاصوم 8 زائد 1 زائد 5 زائد اكس. شحال نعطيو الاكس 0. انا امضي طيس بالنسبه لاكس كتساوي 0 والاخرى نسربي. الا فهمتوا هادي راه غتفهموا داكشي. عطاتنا هي 8 زائد 1 زائد 5 زائد 0. نحسبوا عطاتنا 5 زائد 1 هي شحال؟ هي 6 زائد 8 هي 14. واش 14 ديفيزيبل بار 9؟ اذا الور بويسكو هنا 14 ني با ديفيزيبل بار 9 اذا اكس ما عمرو ما يساوي 0.
إذا سي إكس كيساوي واحد. قلنا 8 زائد واحد زائد 5 زائد إكس. هنا عطينا صفر عطاتنا 14. دونك إلا عوضنا صفر حطينا بلاصتها واحد شحال نلقاو؟ نلقاو 15. واش 15 ديفيزيبل بار 9؟ إذا ألور لا. إذا 15 ني با ان مولتيبل تاع 9 ولا ني با ديفيزيبل بار 9. دونك إكس ما عمرو ما يساوي واحد. كنخربق أنا، ما خصنيش نعطي الإكس واحد، ما خصني نعطيها جوج. واحد صافي راه حيدناها، خصني نعطيها جوج هنا. إذا ملي غنعطيو جوج عطينا 16. و 16 ديفيزيبل بار 2 لا. إذا إكس ما عمرو ما يساوي جوج. تسمحوا لي راه نسيت هنا. علاش؟ لأن واحد حيدناها في ديفيزيبل بار 2. نحاول نفيريفي غير بالنسبة لهذا. سي إكس كتساوي 4. قلنا 8 زائد واحد زائد 5 زائد إكس. إلا عطينا الإكس 4 شحال غادي نلقاو؟ غادي نلقاو 18. نعاود نفيريفي. 4 زائد 5 هي 9. 9 زائد واحد هي 10. 10 زائد 8 هي 18. واش 18 ديفيزيبل بار 2 بار 9؟ وي. إذا كوم 18 إي ديفيزيبل بار 9. إذا إكس ممكن تكون كتساوي، ماشي ممكن، بارمي لي فالور ولا لي شيفر اللي ممكن ياخذ إكس هو 4. سي إكس كتساوي شنو بقاتنا؟ 6 و 8. قلنا 8 بلس 1 بلس 5 بلس إكس شحال عطاتنا؟ غادي تعطينا 20. واش 20 ديفيزيبل بار 9؟ إذا غنكتبو بويسكو 20 ني با ديفيزيبل بار 9 ألور إكس ما عمرو ما يساوي 6. إذا إكس ديفيرون دو 6. شنو بقات لنا؟ 8. إذا سي إكس كتساوي 8. قلنا 8 زائد 1 زائد 5 زائد إكس. إذا إلا عطينا الإكس 8 غنمشيو نحسبو غادي نلقاو شحال؟ غادي نلقاو 22. واش 22 ديفيزيبل بار 9؟ لا. إذا هنايا غنكتبو هنا ألور إكس ما عمرو ما يساوي 8. إذا شنو القيمة اللي لقينا؟ 4. إذا دو ولا بار سويت لو شيفر إكس ساشون كو هاد لو نومبر هاد العدد ديفيزيبل à la fois par 2 et 9. إذا بار سويت لو شيفر X à chercher, le chiffre X pour que 8100 ou X ou 50 soit divisible par 2 et 9. شنو هو لو شيفر X؟ شنو هو شحال لقينا؟ هو 4. نتمنى تكونوا فهمتوا. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للفقره السادسه فيها لي نومبر برومي. اذا غنمشيو نحددو قالوا لنا تمايا دوني لي ديفيزور تاع 5 و 13 و 37. نحاول نسربي شويه باش ما يطولش عندنا الفيديو. اذا شنو هما لي ديفيزور تاع 5؟ يلا تبعوا معايا. غنديرو 5 مقسوم على 1. اذا هنا بويسكو 5 ديفيرون دو 0 و ديفيرون دو 1 دونك غيكونوا عنده على الاقل جوج اللي هو واحد اللي هو ميم. اذا عندنا لي ديفيزور تاع 5 شنو هما؟ إذا كتبنا لي ديفيزور تاع 5 شنو هما؟ هي 1 و 5. واش كاين شي واحد آخر؟ لا. لي ديفيزور تاع 13 باش نشوف لي ديفيزور تاع 13 ساهل. اش غنديرو؟ غنديرو 13 مقسومة على 1 تعطينا 13. 13 مقسومة على 2 عطينا 6 فاصلة. 13 مقسومة على 3 زو على حسب باش تفهموا. 13 مقسومة على 3 تساوي شو فيه الفاصلة؟ 13 مقسومة على 4. 13 مقسومة على 4 فيها الفاصلة. 13 مقسومة على 5 فيها الفاصلة. هاهي
13 مقسوم على 6 فيه الفاصلة. 13 مقسوم على 7 فيه الفاصلة. دونك راه ني با 13 7 ني با ان ديفيزور تاع 13. شنو وصلنا ل 8 13 مقسوم على 8 فيه الفاصلة. 13 مقسوم على 9 فيه الفاصلة. دونك 9 راني با زان ديفيزور تاع 13. 13 مقسوم على 10 غتعطينا 1.3. 13 مقسوم على 11 فيه الفاصلة. 13 مقسوم على 12 فيه الفاصلة. و 13 مقسوم على 13 غتعطينا 1. إذا لي سول ديفيزور تاع 13 هما 1 و 13. دابا غندوزو قلنا لي ديفيزور تاع 37. الا مشيتو بنفس الطريقه هادشي اللي درت غادي تلقاو لي ديفيزور تاع 37 هما 1 و 37. هادو هما لي سول ديفيزور تاع 37. اذا اش كتلاحظوا هنايا؟ كتلاحظوا بان لي ديفيزور تاع هاد الاعداد هادو 5 و 13 و 37 كلهم هاد ثلاثه الاعداد عندهم جوج تاع لي ديفيزور، واحد ونفسه. انا لي ديفيزور تاع 5 هو 1 و5 نيت نفسه، لي ديفيزور تاع 13 هو 1 ونفسه 13 نيت، ولي ديفيزور تاع 37 كاينه 1 وكاينه الويمي من نيت 37. في هذه الحاله ملي كيكون شي عدد، اذا كل نمبر هنا شحال عندهم لي ديفيزور؟ عنده بالضبط اكزاكتومون 2. اذا في هذه الحاله شي نمبر اونتي ناتوريل ملي كيكونوا عنده بالضبط جوج تاع لي ديفيزور اشنو هما؟ واحد ونفسه، كنقولوا عليه ولا كنسميوه راه نمبر برومي. اذا alors on dit que 5 و 13 و 37 sont des nombres مالهم premiers. اذا نتبعوا معايا في لا ديفينيسيون دا نومبر برومي. قال لك ان نونتي ناتوريل ايديت برومي، واحد لونتي غنقولوا عليه راه برومي فوق ولا لوغسكو il a admis exactement deux diviseurs dont n اللي هما 1 ونفسه اللي هو ميم. نتمنى من هذا الاكزامبل تكون فهمتوا شنو هو النومبر لي نومبر برومي. اذا غنمشيو ليكزامبل. قالوا لنا تمايا 2 3 و5 و11 13 17 19 23 29 31 37 سون لي نومبر برومي انفيريور ا 40. هادوك هما لي نومبر برومي اللي خلينا نكتبوهم هنا. كاينه 2 3 5 11 13 17. هادو خصكم تحفظوهم، خصكم تعقلوا عليهم. 23 29 31 و 37 هادو هما لي نومبر برومي اللي صغر من 40. تبعوا معايا هنا ما درناش الصفر. علاش ما درناش الصفر وما درناش واحد؟ زيرو شحال عنده من ديفيزيون؟ شنو قلنا في واحد الرومال كفايته؟ قلنا بان زيرو تو لي نومبر ولا تو لي زونتي ناتورال نون نول كلهم كيديفيزيو صفر. اذا واش عنده واش كيطبق لنا واش كيحقق لنا لا ديفينيسيون؟ لا. علاش؟ لان عنده يونان فينيتي تاع لي ديفيزور، ما عندوش اكزاكتومون دو اللي هو 1 ونفسه. عنده بزاف، عنده 3 4 هادو كاملين سون دي ديفيزور تاع زيرو. دونك زيرو ني با نونتي ني با نومبر برومي. بالنسبه لواحد اشنو هما لي ديفيزور تاع 1؟ لي ديفيزور تاع 1 عنده غير واحد. اذا لي ديفيزور تاع واحد كاين غير واحد اللي هو واحد نيت. اذا واش عنده اكزاكتومون 2؟ لا، ما عندوش 2، عنده غير واحد اللي هو نفسه. داكشي علاش ما قلناش بان لو 1 راه نومبر برومي. هذا ليكزامبل هادو خصكم تحفظوهم. هادو هما لي نومبر برومي لي سون انفيريور من 40. ليكزامبل 2 شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا بان 12 ني با ان نومبر برومي.
علاش؟ تو سامبلومون اذا عندنا لي ديفيزور تاع 12 شنو هما؟ كاينين 6 اللي هي 1 2 3 4 6 و12. واش كيحقنا باش نقولوا 12 راه نومبر بريمي؟ شنو خصو يكون؟ خصو يكون عنده بحال هذا، خصو يكون عنده 2. هو شحال عنده 6. داكشي علاش قلنا بان 12 ني با زان نومبر برومي. واخا ردوا معايا عافاكم في واخا ندوزو للرومارك. داكشي اللي بغيت نقول راه كاين في الرومارك، ما نسبقش الامور. رومارك عندنا جوج تاع لي رومارك. قالوا لنا ان ني با ان برومي كار il n'a pas que un diviseur اللي هو 1. داكشي اللي قلت لكم هنايا. علاش ما درناش هنا واحد؟ لان لو 1 عنده ديفيزور واحد اللي هو واحد النيت. بالنسبه لجوج شنو كتلاحظوا؟ جوج كي دايرين هاد لي نومبر هادو من غير جوج، واحد الملاحظه اش كتلاحظوا؟ 3 5 11 كلهم مالهم؟ كلهم امبير. اذا لو 2 هو لو سول نومبر برومي بير. في لي نومبر برومي واحد فيهم هو اللي بير، هو 2. علاش المثال ما خديناش 4 ولا 6 ولا 8؟ لان في المثال ملي غنجي 4 شنو هما لي ديفيزور تاع 4؟ كاين 1 كاين 4 وكاين 2. ملي كيكون شي برومي شي بير من غير جوج بحال 4 6 8 10، اذا ضروري غيكون شنو هما لي ديفيزور تاعو؟ على الاقل كاينين 3 اللي هما شنو؟ غيكون 1 وغيكون نفسه بحال دابا 4، وغادي يكون بما انه بير اذا غيكون ديفيزيبل بار 2. اذا حنا فتنا ديك جوج تاع لي ديفيزور باش يكون برومي غيولوا عنده على الاقل 3. اشنو هما 3؟ هو 1 ونفسه، وبما انه بير اذا غيكون جوج كيديفيزي، اذا ما غاديش يبقى برومي. داكشي علاش واحد فيهم اللي برومي اللي هو جوج. علاش؟ لان لي ديفيزور تاع جوج هو 1 ونفسه. ولكن في المثال دابا 4 راه عنده بالضبط هنا عنده جوج، ولكن ملي غندوزو في المثال ل6 لي ديفيزور تاع 6 شنو هما؟ هي كاينه 1 كاينه جوج كاينه 3. اذا عنده على الاقل 3. شنو مع ملي كنقول على الاقل 3؟ كاين 1 ونفسه اللي هو 6، وبما انه بير راه غيكون جوج ديفيزور. اذا حنا فتنا ولاو عندنا على الاقل 3، فتنا دوك جوج، فتنا ديك اكزاكتومون 2. دابا غندوزو لابليكاسيون. اذا لابليكاسيون اش كتقول لنا؟ قالت لنا مونطري كو لو نومبر. اذا مونطرون كو لو نومبر. شنو هو لو نومبر تما؟ 1. شحال من صفر تما؟ 3. 7 0 1 n'est pas premier. اذا في هاد لابليكاسيون قالوا لنا مونطريو بان هاد لو نومبر هذا راه ني با برومي. اذا باش نمونطريو بانه ني با برومي اشنو خصنا؟ اذا خصنا نمونطريو بانه ما عندوش اكزاكتومون دو ديفيزور. يا خصنا نمونطريو بانه عنده غير 1 ولا عنده على الاقل 3. فهمتوا شنو قلت ولا لا؟ الا بغينا نمونطرو بان هذا لو نومبر هذا راه با برومي، يكفي اننا نبينو بانه عنده ديفيزور 1 ولا عنده على الاقل 3. نشوفوا اشنو هما لي ديفيزور تاع العدد. اذا لي ديفيزور تاع داك العدد نسميه هنا اكس. لي ديفيزور تاع اكس كاين 1 هذا هو اصغرهم، وكاين اكبرهم هو النيت. دابا السؤال هو واش كاين شي ديفيزور اخر. اذا دابا حيدنا ديك يكون عنده غير 1. اذا مادام هذا العدد ما كيساويش 1، اذا باش نمونطريوه راني با برومي خصنا نبينو بانه عنده على الاقل 3.
اذا الى بان لكم شي ديفيزور راه صافي راه جاوبنا، راه غنمونطريو بانه ني با برومي. علاش؟ لان غيكون عنده واحد ونفسه وشي ديفيزور اخر. دابا السؤال، واش بان لكم شي ديفيزور اخر؟ الا بان لكم شي ديفيزور اخر صافي راه جاوبنا، غنقولوا بان بويسكو ما عندوش اكزاكتومون دو. علاش؟ لان الا نفترضوا لقينا دابا 6، الا لقينا 6 ديفيزي هاد العدد، اذا غيكون عنده شنو هما لي ديفيزور؟ على الاقل عنده 3، عنده واحد و6 ونفسه. اذا صافي غنقولوا بانه ني با برومي. علاش؟ شنو هو لا ديفينيسيون تاع برومي؟ هو خص يكون عنده اكزاكتومون دو اللي هو واحد ونفسه. دابا حنا لقينا شي واحد اخر صافي راه جاوبنا، غنقولوا راه ني با برومي. دابا السؤال، خصو يبان لكم شي ديفيزور اخر. طريقه من بين الطرق هي ديال الحاسبه وبدا تقسم على ما غيكونش ديفيزيبل بار دو علاش لانه امبير، وشوف 3 4. اذا نشوفوا شوفوا معايا الا درنا لاصوم تاع سميتو 1 زائد 0 زائد 0 زائد 0 زائد 7 زائد 0 زائد 1. 1 زائد هاد الاصفار ما غيأثرش، ودا نعطينا 1 زائد 7 هي شحال؟ هي 8. 8 زائد 1 هي 9. اذا بويسكو شي شيفر هو 9 راه ديفيزيبل بار هذاك 9، هذاك لاصوم اللي لقينا هو 9. اذا بويسكو 9 ديفيزيبل بار 3 وديفيزيبل بار 9، دونك هذا العدد هذا راه غيكون ديفيزيبل بار 3 وغيكون ديفيزيبل تا بار 9. اذا احنا على الاقل لقينا 4. يقدر يكون ماشي يقدر، غيكونوا شي وحدين اخرين. اذا اش غنقولوا؟ صافي راه جاوبنا راني با برومي. نعاود نذكر شنو هو نومبر برومي. هو خص يكون عنده اكزاكتومون 2. اشنو هما 2؟ هي واحد ونفسه. حنا لقينا 3 ولقينا 9 كيديفيزيو هذا العدد. اذا قلنا الور داك العدد n'est pas promis.